السلام. اليوم غادي نخدموا غريبة ديال الكوكو سميده، حلوة اللي ساهله واقتصادية بزاف، غنية عن التعريف وكتفك الجرة في خطره لا جاو عندك الضياف، يعني في خطره ديريها. فالمقادير اللي غادي نحتاجو هو كاس ديال العنبه ديال الكوك، جوج بيضات، كاس ديال الزيت، وكاس ديال السكر سنيده، sachet ديال ال vanille، ومعلقة ديال البيكين باودر. فغادي نبداو بجوج بيضات وغادي نزيدو هذوك المقادير كاملين حتى غنضربوهم حتى كينسجموا لينا مزيان مع بعضياتهم، وغنبداو نضيفو مقادير اخرى اللي غادي تشوفوا في الفيديو. فغادي نزيدو على هاد المقادير هادو ملي غنضربوهم معلقه ديال ال confiture، معلقه ديال الحامض، نسمه الحامض، وقريصه ديال الملحه. غادي نزيدو السميده، جوج ديال الكيسان. من بعد غادي نزيد نص كاس اخر، يعني في المجموع جوج كيسان ونص، وغادي نخلطو حتى كتولي لينا العجينة فحال هكا، يعني متماسكة، ما تكونش جارية بزاف وما قاصحاش بزاف. من بعد كندهنو يدينا بالمزهر وكنكورو فحال هكا وكندوزوها في سكر glacé حتى كنساليو العجينة كاملة. المقادير اللي عطيتكم كيخرجوا من 20 حتى ل 25 حبه على حسب الكويره كيفاش غديريها، واش كبيرة واش صغيرة. كنشعلوا الفران على 225 غرام حتى درجه حتى كيسخن، وكنخشيو الحلوة ديالنا في 10 دقائق حتى ل 12 دقيقة كتكون طابت لينا بحال هكا. ردوا البال، في خطره كتحمر، كتجي فنه في المذاق وفي الشكل، وكيف ما قلت لكم ساهله في التحضير. كنتمنى تكون عجباتكم الوصفة والفيديو، وبصحه والراحة وسلامه.